في الوطن، ومن اكثر الناس اللي تحب الترويج للسياحة في الجزائر. وضد انا من تقرت، ولاية تقرت الجديدة ان شاء الله، رقم 55. وجينا لهنا هذه تقريبا يعني عده مرات من رانا نجوا لهنايا، وما شاء الله يعني الجزائر تاعنا كلها بلد سياحي، كلها بلد جميل رائع، مناظر سياحية مليحة خلابة في كل مكان، يعني من شمال الجنوب. وماذا بينا ان شاء الله الدولة تاعنا تولي عناية بالمجال السياحة هذا. عجبني كل شيء ما شاء الله، كل شيء تنظيم، طبيعة، ناسها ما شاء الله. ce n'est pas la première fois يعني اللي نجي لهنا، c'est la quatrième fois، ونتمنى ان شاء الله اني نعاود نرجع الخطرة الجاية ان شاء الله. يعني جينا من قبل بجاية ما شاء الله، يعني كي العباد كي المناظر، يعني ما شاء الله كل شيء الله يبارك. ننصح الناس انهم يجوا يشوفوها. ترق لي قرايه نجي نحوس، نجي الطاكسي ما نقدرش، امي عنده القلب دايرة opération مع القلب، ما نقدرش نمشي.